بسم الله الرحمن الرحيم. الأحباء والأعزاء مشاهدي قناة جوهر السويس، يعني طبعا النهارده زبدة بطاطس، زبدة بصل، بطاطس سيريديا بلدي سويسي، طماطم سويسي، زبدة كاليماري، سرمباء، جمبري. في حاجة تانية؟ والصوص بتاعنا اللي هو المعروف الصوص الأحمر. لا، الصوص الأحمر. أنا كان نفسي أعمله النهارده بس هو الزبون قال لي طيب هنبدأ يا جماعة بتحمير. تتبيل ولا تحمير؟ نعم تتبيل. تتبيل. تمام. كويس. معلقة توم. معلقة توم يا جماعة. الله. الصوبيا بتاعتنا يا عم احمد بتحطها ده كاليماري وصوبيا يا جماعة، مش كاليماري بس. ادي صوبيا وكاليماري. الصوبيا. هنا انا بنزلها ليه بقى يا عم احمد؟ يطلع واحد من جمهورنا يقول لي يا شيف احمد ليه بتنزلها كده؟ اقول له ثلاث اهداف، ثلاث حاجات. اول حاجة ان انا اعسل الصوبيا بتاعتي المكونات بتاعتي. ثاني حاجة صف ميتها. ثالث حاجة تاخد 40% سوا. تمام. تمام. هي اول طعم بتاخده يطلع معاك اخر طعم بالنسبه للخواجه. تمام. بنتابع يا جماعه. عايز تقول حاجه يا ابو حميد؟ حط البطاطس. هتحط البطاطس. تاخد تعصيله بردك وبتشرب الميه. جمبري ازاز ابيض. السرمباء ليه اتحطوا كبير؟ لان هنا يتقسم على 3 طواجن يا عم. طبعا لا غنى عن الفلفل الالوان يا جماعه، اذا كان اصفر او احمر، لان ده النكهه الطبيعيه والجماليه. لا غنى عن زعتر وروزماري. لسه الكركم. عد دول ربنا يديك الصحه. الله عليك يا ابو حميد. شم ريحه يا عم احمد. الصوص الاحمر. الصوص الاحمر. بتناقش مع الباشمهندس بيقول لي انا اعرف احمد من زمان، قلت له لا انا النهارده بقى نجم قناه جوهر السويس. ربنا يخليك ربنا يخليك. ولا ايه رايك؟ حبيبي انت قد الدنيا يا عم. الله يخليك. هنضيف المكونات للمكون العظيم ده يا جماعه. طبعا لا غنى عن الكزبره. شلت ميه بس لان ليه الصوص بتاعه طلع تقيل. في ناس ما بتحبش. لا لان لسه ياخد سوا فعشان ايه ما ينشفش. تمام. الله ينور عليك. كده هتسيبها لما تستوي مع بعض. مع نفسها بقى. تمام. هتعوز تحمر وشه ولا مش محتاجه؟ والله زي ما هو عايز، ممكن تاخد موتزاريلا، ممكن تاخد جبنه رومي. تمام. تمام. وممكن تاخد زبده زي ما هو عايز. تمام يا جماعه. ونبدا نغطي يا جماعه ونسيبها مع نفسها. ايوه يا حميد. الله. التقليبه بتاعتك كله مطبوخه ميه يا عم احمد. مش وكده وصلنا للنهايه يا جماعه. اجرام يا جماعه يعني. وعلى التعبئه مباشره. دخلنا يا جماعه مرحله تعبئه الطواجن. هيتقسم على 3 طواجن زي ما احنا شايفين. بسم الله الرحمن الرحيم. شويه شبط متقطعين يا اولاد. كل واحد